السلام عليكم. في هذا الفيديو غنتعرفوا على كيفاش نخليو الدومين مودلز اند داتابيس شيما سكيما اور سكيما ان 5 يعني سانكرونيزي. تري بيان غنتعرفوا على هذا الكونسيبت ونديروا داكشي براتيكمون. غنمشي بيان سور او نيفو ديال فيجوال ستوديو. قلنا ملي كان اجوتي واحد ميغريشن كيتاجوتي ليا واحد الفايل. اخر ميغريشن اجوتينا اللي هي سيد امبلويز تيبل 3. تري بيان. ولا بغينا نتاكدوا بطبيعه الحال ونشوفوا اخر ميغريشن هي هذه، دونك كنعاودوا نديروا ريفريش. فوالا هي هذه في التيبل هيستوري اللي سميتو _ اي اف ميغريشنز هيستوري. تري بيان. ولكن الا لاحظتوا معايا في الاول اللي متبع معايا مثلا بيان سور لي فيديو، اول ميغريشن اجوتيت اللي سميتها انيشيال داتابيس، فاش تكري ليا اول مره الدوسي اللي سميتو مايغريشنز تكري ليا واحد الفيشي سميتو اب دي بي كونتكست موديل سناب شوت. نمشيو لهاد الفيشي هذا، دونك هذا كيتكريا في اول ميغريشن اجوتيتي. الا مشينا ليه بطبيعه الحال غنلقاوه. فوالا ها هي الكلاس ديالي كتيريتي من البيز كلاس اللي سميتها موديل سناب شوت. دونك شنو هو الدور ديال هاد الفيشي اولا شنو هو الغايه من هاد الفيشي؟ هاد الفيشي اللي هو اب دي بي كونتكست موديل سناب شوت اسم على مسمى، هو جاست واحد سناب شوت للداتابيز ديالك. الا لاحظتي معايا اخر تعديلات اجوتينا عندنا الاي دي، الايميل، النيم والفوتو. اخر انسيرسيون درنا اننا اجوتينا الان، لاحظوا معايا ها هو بالكوريكت ايميل اللي اجوتينا. دونك اخر ابديت يعني باخر دي فالور اللي عندك او نيفو ديال لا باز دو دوني. دونك الا مشينا الامبلويي دونك نفس بيان سور باردون شنو درت انيولي. دونك نرجع للديزاين. دونك هادو هما لي كولون اللي كاينين. الا مشيت للاديت باش نشوف لي دوني، دونك هادو هما لي دوني اللي كاينين. دونك هي جاست كدير لك واحد الكابي اولا واحد الكوبي من الداتابيز اللي عندك، جاست كنقولوا حنا ستاب شوت. دونك واحد النسخه ديال الداتابيز اللي عندك. تري بيان. دونك الا لاحظتوا معايا دونك هادو هما لي دوني اللي عندي سا مارش اللي كاينين عندي او نيفو ديال لا طابل. نرجعوا للفيجوال ستوديو ونخليو عندنا هذا الفايل هذا سا مارش. نمشي او نيفو ديال الموديل ديالي امبلويي، نعاود ندير كنترول اف 5 باش نوضحوا الفكره شنو هي. دونك الا بغينا نمشي ندير واحد الكرييت ديال امبلويي خصنا ناجوتي له لو نو، خصنا ناجوتيو ليه الايميل والديبارتمنت، وما نساوش اننا نديروا ليه الابلود لاش الفوتو سا مارش حيت اوبليغاتوار. نرجعوا بعد بيان سور ندير واحد التعديلات على الكرييت اكشن او الكرييت الفيو. نحيد هاد الانجكت الخاصه بالاندرسكور اب ريبوزيتوري. دونك الا رجعنا غنلقاوها هي 3 سا مارش. دونك كنحيدها ونحيدو بيان سور ما يتافيشاش ليا هنايا. دونك هو هذا، وندير فور اكزامبل هنايا واحد ال H4 او ال H2 add new employee window اكزامبل، غير جاست واحد ليكزامبل. اوكي دونك دابا نديرو كنترول شيفت بي باش نقادو بيان سور ديزاين. مي خصنا بيان سور نتعرفوا على كيفاش نابلوديو لي فيشي بجميع الانواع، نشوفهم في لي فيديو اللي جايين ان شاء الله. مي في هاد لا فيديو نركزوا على هاد القضيه ديال سناب شوت الخاصه بالاي اف كور. دونك هي اد نيو امبلوي ويندو. الا بغينا بيان سور نخلي واحد ندير واحد كلاس وندير ماي 5 سا مارش. دونك دابا نديرو ريفريش. اوكي دونك اد نيو امبلوي ويندو. دونك جاست سميه. دونك هاي امبلوي فوالا كرييت. فوالا غيعطيني الكرييت. تري بيان. دونك عندنا النيم الامبلوي ديبارتمنت، وخصنا نزيدو حتى كيفاش ندير بروز للفوتو. الو قبل ما ندير بروز للفوتو خصنا نمشي للامبلوي موديل ديالي وناجوتي. دونك ديجا انا عندي الفوتو هنايا سا مارش. انا تخيلوا معايا ما عنديش هاد الفوتو، بغيت ناجوتي واحد الكولون جديده اللي سميتها مثلا فوتو باث. اوكي دونك كنجي لهنايا ندير واحد البروبرتي غنسميها فور اكزامبل فوتو باث. علاش ما بغيتش نبدل هذه؟ حيت الا بدلتها خصني نمشي نبدل في جميع لي فيشي اللي داير فيهم الاد او اللي داير فيهم الاستعمال ديال هذا الكولون، وهذا الشيء اللي غنديرو ان شاء الله. غير جاست دابا غنقادو. دونك هي فوتو باث سا مارش. تري بيان. الا درت كنترول شيفت بي ما يعطيني حتى شي ايرور. دابا غنمشي نكريي واحد المايغريشن. دونك كندير CLS اوكي كلير المانج باكيجز او الباكيج مانجر كونسول، وغندير اد ميغريشن غنسميها اد
فوتو باث كولون، غندير اد. دونك لاحظوا معايا شنو غيوقع. دير لي بيلد ستارتد، بيلد ساكسيدد، تري بيان. ها هو كريي ليا بيان سور المايغريشن ديالي اللي هي اد فوتو باث كولون. ولكن لاحظوا معايا الا مشيت للاب دي بي كونتكست موديل سناب شوت غنشوف واش تزادت ليا هاد فوتو باث. فوالا هي تزادت ليا فوتو باث. نرجع للامبلويي. دونك درنا انت. بطبيعه الحال الا بغيت ترجع باللور، دونك انا غلطت، كنت باغي ندير سترينغ سا مارش ودرتها انت. نقدر ندير ريموف. اوكي، ريموف مايغريشن. الا درت ريموف مايغريشن وما ذكرتش السميه غيسوبريمي لي اخر مايغريشن اللي اجوتيت. شنو هي اخر مايغريشن؟ اللي هي اد فوتو باث كولون، هي المايغريشن الاخرى اللي اجوتيت. دونك ندير ريموف مايغريشن. دونك نشوف واش غدير ليا ديليت. تري بيان. دونك هي دار ليا، درت ليها لا سوبريسيون. دونك لاحظوا معايا الا مشيت لهنا الفيشي هي تسوبريمات، الا مشيت للسناب شوت فوالا هي تحيدات. سا مارش. نرجع دابا للامبلويي وغندير string. اوكي، اولا string نديرها كي وورد بلا ما نستعمل كلاس، سي لا ميم شوز. ودابا نعاود ناجوتي هاد المايغريشن. دونك دابا تسوبريمات ليا، الا لاحظتوا معايا راها تسوبريمات. سا مارش. فوالا دابا اجوتيت هاد الميغريشن. الا لاحظتوا معايا ها هي غتعدل عليها او نيفو ديال الفايل ديالي اللي هو اب دي بي كونتكست موديل سناب شوت. دونك تاجوتات ليا ما فوتو باث، مي مازال ما درتش الابديت على الداتابيز، مازال ما موديفيتش في الباز دوني، مازال ما درتش ابديت. دونك الا مشيت للكولون ودرت ريفريش فوالا مازال ما تاجوتاتش. نرجع للفيجوال ستوديو، نرجع للباكيج مانجر كونسول وندير ابديت داتابيز. ما تنساوش باللي حنا ديجا درنا ريفرت، يعني درنا ديجا سوبريمينا الاد فوتو باث كولون مايغريشن وتسوبريمات، ما عطانا حتى شي اشكال. دابا غنمشي ندير اد ابديت داتابيز باش يتابليك هذاك الشيء على لا باز دو دوني. دونك فوالا دان، ما عندي حتى شي ايرور. الا مشيت لهنا الكولون ودرت ريفريش فوالا هي فوتو باث اجوتات. دونك الا درت دابا اكزيكيوت فوالا غيكون عندها. اولا مشيت للايميل هنايا ما افيشاتش ليا، دونك كندير هنايا فوتو باث. دونك كنافيشيها جاست كود بلي سكيول سيرفر اولا بي سكيول. ها هي فوتو باث هي نل. دونك علاش عطاها نل؟ علاش؟ لانني قلت لي نالابل ايكوال ثرو. تري بيان. بيان سور خصها تكون نالابل ايكالا ثرو، سينو ما غيتكرياش عطاني ايرور كوم كوا بلي ما يمكنش لي نانسيري ليها اون فالور نول. الا مشيت طبقت عليها ريكوايرد داتا انوتيشن. ماشي هذا هو لوبجيك ديالنا اولا هذا هو السوجي ديالنا. اجيو دابا نحاولوا اننا نديرو لا سوبريسيون ديال الميغريشن، اخر ميغريشن اللي اجوتينا اللي هي اد فوتو باث كولون. نشوف واش غتسوبريما اولا ما غتسوبريماش. ندير اد ريموف، غنشوف واش غيعطيني لو دروا نسوبريمي. نو. علاش ما عطانيش لو دروا نسوبريمي؟ قال لك ديك ميغريشن اللي هي اد فوتو باث كولون، بيان سور هذا هو تايم سبان ديال اولا تايم لابس ديال your computer. قال لك has already been applied to the database. Revert it and try again. If the migration has been applied to other database, consider reverting its changes using a new migration. يعني شنو قال لك؟ قال لك باللي ان هاد الميغريشن هادي راها تابليكات على الداتابيز، يعني امبوسيبل انك تسوبريميها. بار كونتر ملي اجوتينا الميغريشن ومازال ما درناش ابديت داتابيز، يعني مازال ما درناش ابلاي على الداتابيز، ما عطانا حتى شي اشكال. ولكن فاش درنا الابديت عطانا اشكال كوم كوا بلي ما عندناش لو دروا اننا نسوبريميو الاد فوتو باث كولون ميغريشن. تري بيان. الا مشينا لاب دي بي كونتكست موديل سناب شوت غنلقاوها. تري بيان. دابا غنمشي ناجوتي شي كولون، ناجوتي ندير شي كولون اخرى بروبرتي، شي بروبرتي اخرى. فور اكزامبل نخليها انت، نسميها مثلا ماي بروبرتي، غير اكزامبل لهاد الكولون. سا مارش. لاحظوا معايا غندخل لسناب شوت ونخليه محلول. هاي اب دي بي كونتكست موديل سناب شوت، وغنمشي للباكيج مانجر كونسول وغناجوتي واحد الميغريشن. شنو اجوتينا؟ اد ماي بروبرتي مايغريشن. اوكي اونطري. دونك لاحظوا معايا شنو الفيشي محلول، حنا اللي حالينو بيان سور او نيفو ديال فيجوال ستوديو. لاحظوا معايا هاهي تاجوتات ليا المايغريشن، ولكن الا مشينا لادي بي كونتكست غنلقاو فوالا هاهي ماي بروبرتي هاهي تاجوتات. سا مارش. بيان سور الا بغينا نسوبريميو هاد المايغريشن راه غتسوبريما. دونك غندير ريموف مايغريشن، ريموف مايغريشن وندير كوم سا غتسوبريما.
تري بيان تسوبريمات. علاش؟ لان ديرنيير مايغريشن اللي تاجوتات ومازال ما تابليكاتش. ملي كنبغي نمشي نسوبريمي دابا من غندير ريموف مايغريشن، حيت اخر مايغريشن بالنسبه لي هي اد فوتو باث كولون، ما يعطينيش لو دروا. فوالا علاش؟ لان ديجا ابلايد. دونك كي غندير بطبيعه الحال باش نابليكيها؟ الحل الا مشينا بيان سور اندرسكور اي اف مايغريشن هيستوري ومشيت درت ايديت، دونك لاحظوا معايا نمشي ندير اكزيكيوت، دونك هذه اخر مايغريشن. انا لا بغيت هذه نسوبريميها. اوكي دونك باش نسوبريمي هذه خصني نرجع هذه هي اللي اخر مايغريشن تابليكات على الداتابيس. سا مارش. دونك لاحظوا معايا دابا غنمشي لهنايا وغنقول له ابديت داتابيس، ولكن على اين مايغريشن؟ باس سيد امبلويز تيبل 3. سا مارش. دونك لاحظوا معايا دابا ندير انتر. تري بيان. دونك هيا داز مزيان. دابا اجي نجربو نديرو ريموف المايغريشن ديالنا اللي هي اخر مايغريشن اللي هي اد فوتو باث او لا اد. فوالا دونك لاحظتوا معايا اد فوتو باث حتى هي تحيدات، ولكن الملاحظه اللي لاحظنا ان المايغريشن ديالي اللي سميتها ماي بروبرتي، اوكي اد ماي بروبرتي كولون، تحيدات اوتوماتيكمون. نعاودو باش تفهموا مزيان اكزاكتومون شنو درت هنا. ها هي فوتو باث. اوكي غنمشي بيان سور الا مشيت للسناب شوت اب دي بي كونتاكت سناب شوت غنلقى بلي جاست بقاو عندي لي كولون الخاصين بيا. دابا غنمشيو ندير اد مايغريشن اللي هي اد ماي بروبرتي مايغريشن. اوكي دونك لاحظوا معايا غيتكريا لي في فيشي ديالي وغيتشونجا ليا او نيفو ديال الاب دي بي كونتاكت موديل سناب شوت. دونك لاحظوا معايا شنو غيوقع. سي تري سامبل. تكريا لي لو فيشي ديالي اللي غياجوتي ليا واحد لا كولون، اوكي سميتو ماي بروبرتي بيان سور وفوتو بات لانني اجيتهم بجوج. سا مارش. وها هو الفيشي ديالي او نيفو ديال سناب شات اجوتاو ليا بجوج. دونك قلنا الا مشينا درنا ابلاي، دونك الا مشيت درت ابديت للداتابيس، دونك هنا غلطت بطبيعه الحال مشيت ابليكيت على، دونك نرجع ندير اد ميغريشن ماي بروبرتي ميغريشن. دونك هنا ديجا باقا ها هي فوتو باث وها هي ماي بروبرتي. غنمشي ندير الابديت، دونك ابديت داتابيز بيان سور غتابليكا هاد المايغريشن، ما يبقاش عندي لو دروا انني نسوبريميها. دونك الا مشينا لهنايا ودرنا على الكولون ريفريش، ها هي ماي بروبرتيز اجوتات وفوتو باث اجوتات، وجيت لهنايا درت اكزيكيوت، فوالا هذه ولات اخر مايغريشن. دونك ما عنديش لو دروا نسوبريميها. دونك باش نسوبريمي هذه خصني نرجع لهذه اللي هي تابليكات. نتيستيو باش نعاودو نيت نشرح لكم. ندير ريموف مايغريشن ما يعطينيش لو دروا، دونك ريموف مايغريشن ديال اخر وحده اللي هي اد ماي بروبرتي مايغريشن ما يعطينيش. علاش؟ لانها تابليكات دونك يعطيني الميساج. دونك باش نرجع شنو خصني ندير؟ خصني ندير ابديت داتابيز، اوكي مي خصني نقول له لهاد المايغريشن ديالي اخر مايغريشن، دونك هي بيس سيد امبلويز تيبل 3. دونك الا مشينا للباز دو دوني غنلقاو بلي ان هذيك المايغريشن تحيدات. سا مارش. دونك لاحظتوا معايا هي تحيدات. دونك الا جينا للباكيج مانجر كونسول دابا غنمشيو نديرو ريموف مايغريشن، فوالا وغندير دابا انتر. دونك لاحظوا معايا ها هي تسوبريمات اخر مايغريشن اجوتيت اللي هي اد ماي بروبرتي مايغريشن. تري بيان. دونك دابا غنرجع بيان سور الامبلويز، غنرجع لهاد الكولون ديالي فوتو باث هي اللي غنسميها هنايا، اوكي وغنحيد هاد الكولون سا مارش باش تبقى لي هادي فوتو باث كلين، اوكي حيت حنا غنحطو غير لو شوما. مي دابا الا درت كنترول شيفت بي غيعطيني دي زيرور، دونك خصني نمشي نصلحهم لان الكولون بدلت ليها السميه. غنرجع لهاد الفيشي هذا، نحيد هادي وغندير هنايا فوتو باث وغنستعمل فيزيو ستوديو يعاونني. دونك كنقول ليه شوف رينيم فوتو تو فوتو باث على كلشي، دونك فين ما كان دونك يتكا ليا على كلشي. دونك غندير اب، دونك بيان سور خصها تابليكا، دونك غندير كنترول شيفت بي، دونك كنترول شيفت بي، فوالا ما عطانيش شي ايرور. لا مارش. دونك انا جاست هنا ها هي فوتو باث بدلات، دونك هذا جاست وارنينغ،
اوكي تري بيان. دونك شنو غنديرو في هذه القضيه؟ دابا غناجوتي المايغريشن ديالي. علاش؟ لانني درت رينيم الكولون ديالي اللي هو فوتو باث. دونك انا غنمشي ندير اد ميغريشن وغنسميها رينيم فوتو. تري بيان. ودابا ندير اد. دونك هاهي المايغريشن اجوتا. دونك بليز ريفيو ذا مايغريشن فور كدا. دونك ما عندي حتى شي ايرور. فوالا هي دروب الكولون و اد كولون اللي هي فوتو باث وغيدير لي ابديت للديتا. اوكي دونك فوالا فوتو باث دونك غتشونجي ليا. علاش؟ لانني بدلت الكولون الوغ خصو افيكتي لي فالور جداد. دونك لونتيتي فريم ورك ذكيه بزاف. دونك في هاد لي زاب اي بي اي ذكيين بزاف. دونك لاحظوا معايا حتى لي فالور الا مشينا لي فالور او نيفو ديال التيبل ديالي كاينين في فوتو الوغ خصهم يوليو في الفوتو باث. داكشي علاش عطاني هنا قال لي غندير الابديت للديتا. دونك نرجع لهنايا ودابا غندير ابديت database. اوكي build started build succeeded. تري بيان. دونك دابا نرجعوا لهنايا وندير select étoile from employees table. فوالا هو الاي دي نيم امبلويي ديبارتمنت والفوتو باث هو تبدل. دونك لونتيتي فريم ورك هائله ورائعه جدا. دونك دابا غندير كنترول F5 وغنشوفوا بطبيعه الحال شنو عطينا في الريزلت. تري بيان. ما كاين عندي حتى شي مشكل. ها هي ديتيلز. الا مشيت لكرييت في لا فيديو الجايه ان شاء الله نتعرفوا على كيفاش اننا نابلوديو الايماج او لا اي فايل بطبيعه الحال. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. السلام عليكم.